السلام عليكم. اليوم 22 شهر 6 2025. هذا الفيديو الثاني ديالي في هذه القناة ديال يوتيوب. البارح درت واحد الفيديو وباقي zéro مشاهدة و zéro اشتراك. المهم نعاود لكم اشنو بغيت في هذه القناة هذه. صراحة بغيت ندير هذه القناة ديالي باش نترزق فيها الله، ندير فيها شي دار، حيت انايا على قد الحال وبغيت نعاون الناس ونعاون الوالدة ونعاون المحتاجين ان شاء الله. وجيت صريح معكم، البارح وقع لي واحد المشكل. انا وواحد الصديق كنا عشران شحال هادي منذ سنين بلا ما نسميه، و تخاصمنا على والو. لحقاش قال لك ما كتجاوبنيش، قلت ليه حتى انا ما كتجاوبنيش. déjà وقع لينا هذا المشكل هذا غير على اتصال بيناتنا. قلت ليه انايا كنتصل بك رغم كل شيء، كنتصل بك كنسول فيك وانت تكعيتي على والو. ملي كتلقى التليفون ديالي مشغول ولا شي حاجة، حيت كنكون انايا مشغول بشي حاجة كنديرها، يعني هو تقلق على اتصال وانا كنتصل به وقت ما عندي الوقت متاح كنتصل به، وهو جاوبني بداك الرد ديالو. ماشي مشكل. بغا انا في الاول ديك واحد النهار مشيت حذرتو و اتصلت به قلت ليه اسمح لي على داك النهار، ماشي مشكل. وهاد السيد هذا كان عندي فيه الثقة، ديما كنهضروا هادي. المهم الصحبة قليله صراحة، قلالين الصحاب في الدنيا هادي، وقلال علاش تحط، ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليها، علاش تعول زعما. المهم ماشي مشكل. هاد المشاكل كيوقعوا ليا شحال من مرة، كندير في الناس الثقة وفي الاخر كيغدروني بواحد الطريقة في شكل، يعني ما كايناش الثقة في هاد الدنيا هادي. ما تعولش على الناس، عول على راسك ولا عولي على راسكي. المهم اليوم هذا هو الثاني فيديو. الاول ما شفت فيه حتى شي مشاهده وما شفت فيه حتى شي اشتراك. هذا كذلك بديت من à zéro، نشوفوا هذا واش يجيب شي حاجة. اللي بغى يشترك يعاونني ان شاء الله ما يكون على الخير، اللي ما بغاش ماشي مشكل. المهم كنكد عليكم ان شاء الله غادي تشهر هاد القناة هادي وغتقول boum في المغرب وتفوت العالمية. وكما كنقول لكم ديما ما كنتنافس مع حتى شي واحد، كنتنافس مع راسي، وغادي نتشهر ان شاء الله وغادي ندير الفلوس وداكشي اللي قلت غادي نديرو، وغادي نتهلا في الناس وفي الوالدة وفي كل شيء اللي محتاج. الا عندي الفلوس الا تشهرت وغادي نتشهر ان شاء الله وغادي ندير الفلوس. tips ال money money، وما عنديش مع النفاق والبشر، ما كيهمنيش. الا بغيتي تكريتيني كريتيني ماشي مشكل، بغيتي تقول فيا شي حاجة قول فيا. كل واحد اش كيدير في هاد الحياة، ما كاينش شي واحد اللي ما كيديرش شي حاجة من اجل الفلوس، نقول عليكم والصراحة راحة. وهادوك اللي كيكريتيو حتى هما كيديروا شي حاجة خايبة، حنا ما كنديروش شي حاجة خايبة، حنا كتستافدوا منا. وهاد الفيديوهات راه كيبقاو حتى كنموتوا في القناة وكتفرجوا فينا. يعني حتى نتوما ملي كتخدموا شي حاجة كديروها يعني كتخلصوا عليها، وحتى حنا راه خصنا نتخلصوا على القناة في يوتيوب باش نجيبوا الفلوس ديال ادسنس. وكما قلت لكم اللي بغى يكريكيتي، اللي بغى يقول لك خدم على دراك خدم. انا راه كنخدم، كندير الفيديو، كنحط محتوى، وانت ولا انتي اللي كتقولوا شي كلام خايب، راه حتى نتوما عندكم العيب ديالكم، وانا متاكد 100% عندكم العيب ديالكم و كتضحكوا على الناس. انا سيروا تفرجوا في هذوك اللي كيضحكوا عليكم وكيجيبوا الملايين ديال المشاهدات والملايين ديال الفلوس وما كيقولوا والو غير التفاهة. انا متاكد ما كنقولش التفاهة، كنقول شي حاجة حقيقية. بغيتو التفاهة تفاهه، سيروا لهذوك اللي ما كيديروا والو وكيشدوا منكم الفلوس. في اخباركم بعدا راه كتفرجوا فيهم وكتطلعوا الفيديوهات ديالهم بلا ما نسميهم. الا بغيتو نسميهم ماشي مشكل، الله يسهل على كل واحد. هادوك راه كيضحكوا عليكم وما كتستافدوا منهم والو، وغا كيهزوا شي افكار ديال مراكنه وكيطبقوهم عليكم نتوما وكيقولوا لكم حنا هادشي راه جديد، كلشي داكشي تفاهه وكيضحكوا عليكم. ومن زمان كيضحكوا عليكم وكتطلعوا، باقي كتطلعوا الفيديوهات ديالهم وباقي ما كتبغوش تعيقوا بهم، وبقاو هكذاك. هو اللي بغى المعقول الصراحة وداكشي يجي عندي، مرحبا به. بغيتو نديرو شي حاجة ديال الضحك وداكشي ماشي مشكل، وان شي حاجة لا علاقة لها سيروا تفرجوا فيهم وطلعوا الفيديوهات، وكيطلعوا في المغرب كامل، بقاو طلعوا عليهم فيديوهات ديالهم وكيربحوا على ظهركم الفلوس، وانتم بقاو commenter ليهم وضحكوا، راهم ما كيبغوا داكشي. وهادوك راه بحال المثليين، هادوك راه مثليين كينصبوا على عباد الله وشحال من حاجة. المهم انا هاد القناة ديالي غادي نتعاون مع الناس صراحة، وغادي نتعاون مع راسي، وغادي نشري ان شاء الله. بغيت نشري شي دار صراحة، حقاش انا مازال ما مرتاحش، عندي واحد البيت. شوفوا على قد الحال، وان شاء الله بغيت نطور هاد القصدير هذا. راه سخونيه دابا شهر 6، واليوم البارح اول نهار كيبدا الصيف ديال 2025. عقلوا على هذا التاريخ هذا، نهار 21 يونيو اول نهار ديال البداية ديال الصيف، كانت الحرارة ودابا القصدير هنايا شوية كندير واحد الفرفاره ويني ما دايرة والو، انا خدام نيت. ها هي واحد الفرفاره، ها هي. المهم انا صريح معكم، هادوك اللي كيخبوا الحوايج وداكشي هادو شغلهم هذاك. انا غنجيكم صراحة، واللي بغى ينقل مني وتانسبيرا مني مرحبا به، غير يذكر سميتي ولا عليه. مرا البلاد كترو copier coller ماشي مشكل، هانيه خاصها يذكر السمية ديالي ماشي مشكل. المهم اشتركوا ودعموني، ما يكون على الخير ان شاء الله. غنجيكم انا direct، اي سؤال سولتوني غادي نجاوبكم فيه، كونوا هانيين. هذا هو الفيديو الثاني في التاريخ هذا، راكم عارفين انه 22 يونيو 2025. الله تهلاو في راسكم وما تنسوش واحد الاشتراك، والله يحفظكم، عافاك حفزوني، الله يحفظكم الله يحفظكم الله يحفظكم. شكرا لكم، تهلاو في راسكم، تحياتي لكم، يلا بسلامة عليكم.